السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لا سو بارتي بتيت بي، غادي نشوفوا فيها لو سين دو ترينوم ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. في لا فيديو اللي فاتت شفت معكم لا كاتريام بارتي، درت معكم لا سو بارتي بتيت درنا فيها لا فاكتوريزاسيون دو ترينوم ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. درت معكم هاد لا بروبريتي هادو وفي الاخر درنا ليها لابليكاسيون. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم لا 5e بارتي اللي هي لي زيكواسيون دو بروميير دوغري ا دو زانكون. نرجع دابا لا بروبريتي. اذا نحاولوا تتبعوا معايا فاكم في لا بروبريتي شنو كتقول لنا. لا بروبريتي باش نديرو لا بروبريتي شنو كتعطينا بعدا، كتعطينا الطابلو سين تاع الترينو ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. مزيان، باش دير هاد الطابلو هادي تاع هاد البولينوم هادي، باش دير الطابلو سين اش غادي دير؟ اول حاجه غتمشي تكالكولي الديسكريمينو، غادي تمشي تشوف تحسب الديسكريمينو. في الديسكريمينو عندنا 3 كا، يقدر يكون ديسكريمينو ستريكتومون نيجاتيف، يقدر يكون ايكال زيرو، يقدر يكون ستريكتومون بوزيتيف. الا كان ستريكتومون نيجاتيف اش كيعني هادشي؟ كيعني بان هاد الترينوم هادي راه ما عندهاش دي راسين. بمعنى اخر هاد الترينوم هادي، هاد الكونتيتي هادي ما عمرها ما تساوي زيرو، ما عمرها ما تساوي زيرو. دونك غتكون يا ستريكتومون بوزيتيف يا ستريكتومون نيجاتيف. شنو هو لو سين تاعها؟ هو لو سين تاع ا. شنو هو ا؟ لا راه كيمثل هو الكوفيسيون تاع اكس او كاري. مزيان، بالنسبه الى كان دلتا ايكال زيرو اش كيعني هادشي؟ كيعني بان هاد الترينوم هادي راه عندها راسين واحد ولا زيرو واحد، سميتو هنا الفا. هاد الفا راه زيرو، بمعنى اخر سي اكس ايكال الفا غتكون هاد الكونتيتي هادي غتكون ايكال زيرو. اشنو كنديرو من الزيرو الفوق؟ كنديرو لو سين دو ا، وهنا عاوتاني كنديرو لو سين دو ا. مزيان، غير ردوا عافاكم في هذه الحاله لا تقولوا راه كنديرو هنا لو سين دو ا وهنا لو موان لو سين دو ا. راه كنديرو هنا لو سين دو ا وهنا لو سين تاع موا ا، ولا لو سين موان لو سين دو ا فوقاش ملي كتكون عندنا شوفوا هنا كنديرو لو سين دو ا وهنا لو سين تاع موا ا فوقاش. ملي كتكون عندنا هذه بينوم، ملي تكون بولينوم دو دوغري 1، ولكن الا كانت بولينوم دو دوغري 2، الا كانت بولينوم دو دوغري 2 وعندها راسين واحد، راه كنديرو هنا لو سين دو ا وتا هنا لو سين دو ا. وملي يكون الكا تاع الديسكريمينو ستريكتومون بوزيتيف، بمعنى اخر البولينوم كيكونوا عندها جوج تاع لي راسين سميتهم هنا الفا وبيتا، سيبوزيت هنا بان الفا راه سيبيريور او دي انفيريور من بيتا، بمعنى اخر هادو راه سون دي راسين، بمعنى اخر سي اكس ايكال الفا ولا بيتا غيكون هادشي ايكال زيرو. ها هي الزيرو. وكنديرو هنا لداخل اونتخ لي راسين كنديرو لو سين تاع موا ا و ايور تاع دي راسين، بمعنى اخر من الفا بلس من بيتا بلس انفين ومن موا لانفين الفا اش كنديرو لو سين دو ا. لو سين دو ا الا باقي ما فهمتوش حاولوا تتبعوا معايا في لابليكاسيون. في لابليكاسيون غنديرو كاع هاد لي كا، غنديرو لي كا بثلاثه. دونك نحاول نمشي دابا لابليكاسيون. Donc, أول حاجة قلنا résoudre dans R l'équation. Donc, résolvons dans R l'équation هادي 2x au carré moins 3x plus 1 égale à 0. دونك ال A هو الكوفيسيون تاع x كاري اللي هو 2، B هو الكوفيسيون تاع x اللي هو موان 3، و C هو 1. وكنعلمو اون سيكو بان دلتا هو B كاري موان 4 C. دوك عطاتينا موان 3 او كاري موان 4 شنو هي A؟ هي 2، اسمحوا لي عافاكم، فوا C اللي هي 1. دوك هنا غتعطينا اسمحوا لي عافاكم، دوك غتعطينا 9 هنا موا 8 اللي هي 1 و 1 راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك هاد ليكواسيون غتكون ادمي دو سوليسيون. الوغ 2 x au carré moins 3x plus 1 غتكون ايكال 0،
si seulement si x égale moins b moins racine de delta sur 2a ou x, l'autre solution هو moins b plus racine de delta sur 2a. دوك نمشي نحاول نلقى x هاد لي سوليسيون هادي. دوك عطينا هنا موان بي، هنا شوف موان بي، دابا بي راه فيها موان زه، ملي غندير هنا موان بي غتلقى الموان مع الموان تولي 3 موان الراسين دو 1 الراسين كاري دو 1 راه هو 1 ومع هاد الموان تعطينا موان زه على 2 فوا ا، 2 فوا ا هي 4 و اكس ايكال عطينا 3 بلس 1 على 2 فوا 2 اللي هي 4. دوكا 3 موان زه اللي هي 2 سور 4 اللي هي 1 سور 2 غتختزل ب 2 و اكس ايكال هنا غتعطينا 4 على 4 اللي هي 1. مزيان. دابا انا فاش من الحاله دابا حسبنا الديسكريمينو لقينا ستريكتومون بوزيتيف. دونك انا في الحاله الاخرانيه دابا شنو هي الفا؟ الفا هو الصغير فيهم. شنو هو الصغير؟ هو 1 دومي. وشنو هو بيتا؟ بيتا هو 1. دونك نمشي ندوز لبتيت بي. حاليا راكم ناخذ واحد السيلو اللي كاين هنا. ماشي دونك نمشي دابا ندير الطابلو تسين. دونك دابري لا بروبريتي غنقدروا نديرو الطابلو تسين نيشان. دونك اون ندير الطابلو تسين نيشان. دونك غناخد هنا اكس وغناخد هنا الترمينوم تاعنا اللي هي 2 اكس كاري موان 3 اكس بلس 1. ردوا البال ما كندير لا ايكال 0 ولا ديفيرون دو 0 لا والو. مزيان غندير موان لانفيني انا في الكال الاخرانيه. دونك غناخد الفا، عندي الفا هي 1 دومي وعندي بيتا هي 1. هادو راه سون دي راسين. دونك غندير هنا سون دي 0 هي 0. مزيان. وشنو كنديرو هنا كنديرو موان ولا كنديرو لو سين تاع موا وهنا كنديرو لو سين دو ا وهنا لو سين دو ا. دابا شنو هو ا هو 2. دونك غندير هنا لو سين دو ا وهنا كنديرو موا لو سين دو ا. كون كان ا نيجاتيف غندير هنا موا وغندير هنا بلس. مزيان هذا هو الطابلو تاعنا. دونك حنا جاوبنا على بتيت بي. نمشيو دابا لبتيت سي. بتيت سي قال لك اون ديدوير لي سوليسيون دو لينيكواسيون. دونك غندير هنا دابري بتيت بي هاد لا كيسيون هادي لونسومبل دو سوليسيون دو نكتب لينيكواسيون. شنو هي لينيكواسيون؟ هي موان 2 اكس او كاري موان 3 اكس بلس 1 بوزيتيف اي غندير اس لونسومبل سوليسيون دون ار. حيت هادشي غندير هنا هي لونسومبل سوليسيون دون لونسومبل ار اي. يلا سيبون معايا فيكم. شنو قالوا لنا هنا؟ قالوا لنا اشنو هي لينيكواسيون؟ هي هادشي يكون بوزيتيف. يكون بوزيتيف. اشنو هي بوزيتيف؟ هي غنمشيو للطابلو وغنقلبوا فين عندنا البلس والزيرو بجوج. هادو بجوج البلس والزيرو. حيت هنا بوزيتيف. شنو هي بوزيتيف؟ فوقاش غنقولوا بان شي كونتيتي راه بوزيتيف؟ الا كانت ستريكتومون بوزيتيف ولا راه تقدر تكون كتساوي زيرو. راه زيرو نقدروا نعتبروه نومبر بوزيتيف. مزيان. دونك غنمشي نقلبوا هنا فين عندنا البلس والزيرو نشوفوا اشنو هما لي زيكس فين عندنا البلس والزيرو. فين عندنا البلس هنا من الموال انفيني حتى الاندومي، ولكن اندومي غتكون داخله غتكون بارمي لي سوليسيون ولا لا؟ شوفوا في اندومي راه عندنا زيرو، في اندومي عندنا زيرو، حنا راه باغيين الزيرو دونك غتكون داخله. دونك لانترفال غيكون فيرمي في اندومي.
وعاوتاني في الان راه عندنا الزيرو، دونك غتكون داخله هذيك الان غتكون بارمي لي سوليسيون حتى البلوس انفيني. علاش؟ لان كاع في هاد لي نومبر اللي كاينين في هاد الانترفال راه عندنا هادشي ديما غيكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك شنو هي لونسومبل دو سوليسيون؟ هي من موال انفيني تال ان دومي داخله فيرمي انيون ان بلس لانفيني. مزيان. كون كانت عندي هنا ستريكت، كون كانت هنا ستريكت هذيك ان دومي و ان غيكونوا خارجين، غندير هنا خارج وهنا وهنا خارج. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. دابا غنمشي معكم لا دوزيام كيسيون. لا دوزيام كيسيون قالوا لنا ريزودغ دون ار. بمعنى اخر باش نديرو هاد لا كيسيون 2 خصنا نديرو لونسومبل دو سوليسيون تاع ليكواسيون، خصنا نديرو الطابلو سين، وعاد من بعد غنستنتجو. دونك بحال غنعاودو بتيت ا و بتيت بي و بتيت سي بالنسبه لهاد البولينوم هادي ولا بالنسبه لهاد الترينوم هادي. دونك لا كيسيون 2 دونك غنديرها ريزولفون دون ار دون لونسومبل دي ريال. هاد لينيكواسيون هادي موان 2 اكس او كاري ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. دونك الا رديتو البال كيفاش جاوبنا على هاد لا كيسيون هادي، راه مشينا درنا اول حاجه الريزوليسيون تاع ليكواسيون. مزيان. دونك اول حاجه قلنا ا بي و سي. ا هو موان 2، بي هو 4 و سي هي موان 2. اي دلتا هي الديسكريمينون، هذه هي لا فورميل تاعو. بي كاري موان 4 سي. غادي نمشي نرومبلاسي بي و ا و سي. دونك عطينا 4 او كاري موان 4 فوا ا اللي هي موان 2 فوا سي اللي هي موان 2. هنا 4 او كاري عطينا 6، وهنا الموا مع الموا هي البلوس ومع الموا هي الموا. 2 4 فوا 2 هي 8، 8 فوا 2 هي 6. دونك عطاتنا 0. دونك شوف شنو غندير. غنمشي نقلب الى رديتو البال ملي كيكون دلتا ايكالا 0. هاد الترينوم هادي غيكون عندها راسين واحد، هنا سماوها الفا. دابا غنمشي نديتيرميني شنو هي هاد الفا هادي. ولكن شوفوا كيفاش كنكتب اشنو كيمثل الفا. راه هو لا سوليسيون تاع ليكواسيون. دونك غنمشي ندير ليكواسيون ايكال 0 سي سولمون سي اكس ايكال شنو هي لا فورميل، شنو هي الراسين ملي كيكون دلتا ايكال 0. دلتا ايكال 0 هو شحال؟ هو موان بي على 2 زا، موان بي على 2 زا. دونك موان بي على 2 زا. دونك سي سولمون سي اكس ايكال موان بي هي موان 4 على 2 فوا ا. شنو هي ا؟ هي موان 2. ها هي موان 2. دونك غتمشي الموان مع الموان، من اخر عطاتنا موان 4 على موان 4 اللي هي 1. مزيان. دونك اشنو غندير دابا؟ غنمشي ندير طابلو سين. دونك هادي فوقاش كتساوي 0؟ هاد الكونتيتي هادي، هاد الترينوم كتساوي 0 فوقاش سي اكس ايكال 1. ها هي 1. مزيان. دابا بقى لي لو سين هنا وهنا. شنو كنديرو هنا؟ لو سين دو ا، لو سين دو ا. شنو هو ا؟ ا هو موان 2. ا هو موان 2. شنو هو لو سين تاع موان 2؟ راه ستريكتومون نيجاتيف. شوفوا معايا شنو كندير. لو سين دو ا، لو سين دو ا. مزيان. دونك ولا الور l'ensemble de solutions de l'équation نكتبها et اش كنقصد بهذا ار هادي؟ زعما l'ensemble de solutions dans R. مزيان.
شنو كتعني هادي؟ غنمشيو نقلبوا فوقاش هاد الكونتيتي هادي كتكون ستريكتومون بوزيتيف. اشنا هي شي حاجه ستريكتومون بوزيتيف؟ دونك شنو هو لو سين تاعها؟ لو سين تاعها هو البلوس. بانت لكم شي بلوس هنايا؟ لا. دونك شنو لونسومبل سوليسيون؟ هي لونسومبل فيد. ما كاينش شي اكس هنايا تلكو هادي تكون ستريكتومون بوزيتيف، دونك هي لونسومبل فيد. مزيان، نحاول نعطيكم ديكا كاع بوسيبل في هذه الحاله هذه. سمحوا لي عافاكم. نسيبوزيو كون عطاونا ليكواسيون هي هادي، كون عطاونا ودي ليكواسيون هي هادي. دابا شنو هو الفرق بين هادي وهادي؟ هنا كاينه ستريكتومون بوزيتيف، هنا كاينه ستريكتومون بوزيتيف، وهنا درتها او ايكال. دوك علاش غنمشي نقلب؟ علاش غنمشي نقلب في الطابلو؟ غنمشي نقلب في الطابلو في لي زيليمون ولا في لي زانترفال فين عندنا البلوس والزيرو، بجوج البلوس والزيرو. بانت لكم شي بلوس هنا؟ لا. ولكن واش بانت لكم شي زيرو؟ كاينه واحد الزيرو. دونك شنو هي لونسومبل؟ فين كاينه الزيرو؟ كاينه الزيرو غير بالان. دونك غتكون لونسومبل سوليسيون هي هاد. عندنا سوليسيون واحد اللي هو واحد النيت. مزيان، نمشي ندير معكم الحاله الاخرى، ندير معكم كاع لي كا بوسيبل في هذه الحالات. درنا ستريكتومون بوزيتيف هي لونسومبل فيد، درنا بوزيتيف هي عطاتينا هاد لونسومبل هادي اللي فيها اليمون واحد اللي هو واحد النيت. غندوز دابا لهاد. دونك شنو عندي هنايا؟ عندي هادي ستريكتومون نيجاتيف. دونك غنمشي نقلب في الطابلو فين عندي الموا. دونك فين عندي الموا تمايا؟ دونك لونسومبل سوليسيون دون ار شنو هي من الموا لانفيني حتى ل 1. ولكن واش ان داخله؟ شوفوا ملي يكون اكس ايكال ان شحال كتساوي هادي كتساوي زيرو. واش حنا بغينا هنا زيرو ولا بغينا غير الموا؟ بغينا غير الموا. دونك داك الان ما خصوش يكون من الحلول، انيون من 1 بلس لانفيني. علاش؟ لان عندي الموا من الان بلس لانفيني و ان خارجه، ومن الموا لانفيني ل 1 و ان خارجه. هذه هي لونسومبل سوليسيون. شنو بقات لنا؟ بقات لنا كاخرى هي هادي. هي انفيريور ايكال زيرو، انفيريور ايكال زيرو. دونك علاش غنمشي نقلب في الطابلو؟ غنقلب فين عندي الموا، وحيت عندي هنا او ايكال زيرو غنمشي نقلب حتى فين عندي الزيرو. فين عندنا هنا الموا هو الزيرو في كل شيء. دونك شنو هي لونسومبل سوليسيون في هذه الحاله؟ هي ار كامله. معنى اخر هي من الموا لانفيني جوسكا بلس لانفيني. علاش هنا هنا نقصد ان؟ علاش؟ لان ما بغيناش الزيرو. هنا بغينا الموا، كاينه من الموا لانفيني و بلس انفيني وغنقزو ان. ولكن في الان راه عندنا، شوفوا ملي يكون اكس ايكال ان راه عندنا الزيرو، وحنا راه باغيين او ايكال زيرو، راه باغيين الزيرو. دونك حتى ديك الان اللي حيدنا هنا غتولي هنا في هذه الحاله غتولي داخله. من اخر غادي نكملوا، غادي نكونتينيو، غنديروا من الموا لانفيني بلس انفيني حتى الان غتكون سوليسيون تاعي. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دابا غنمشي معكم للتروازيام كيستيون. ليكواسيون هي هادي 3x كاري بلس 6x بلس 5 inférieur strictement من 0. Donc on a donc شنو هي A هي 3 B هي 6 و C هي 5 وعندنا دلتا هي بي كاري موان 4 سي لا في البرا نفس الحاجه كتعاود غير خدم عقلك شي شويه. دونك بي كاري هي 6 كاري موان 4 فوا A اللي هي 3 فوا C اللي هي 5. مزيان، الا لاحظتوا معايا 36 ناقص 60 هي ناقص 24 وهاد ناقص 24 راه ستريكتومون نيجاتيف، ستريكتومون نيجاتيف. دونك هنا في هاد الحاله الا رديتو البال هنايا ما عندناش دي راسين، ما عندناش دي راسين. دونك هاد الترينوم هادي ما عندهاش دي زيرو، ما عمرها ما كتساوي زيرو. دونك غنمشي ندوز نيشان ندير طابلو سي.
دونك ندير طابلو سين نيشان. وغنديرو هنا الترينوم تاعنا 3 اكس كاري بلس 6 اكس بلس 5. دونك انا فاش مركا في هذه في الكا الاولانيه ملي كيكون دلتا ستريكتومون نيجاتيف موان 24 راه ستريكتومون نيجاتيف. دوكا شنو كنديرو هنا؟ ما عندناش دي زيرو، ما غاديش ندير الزيرو لان هذه ما عندهاش دي زيرو. ملي كيكون دلتا ستريكتومون نيجاتيف هاد الترينوم هادو ما كيكونوش عندها دي زيرو. ولكن شنو غندير؟ هو لو سين تاع ا كي داير ا راه ستريكتومون بوزيتيف، راه هو 3. دونك شنو هو لو سين تاع 3؟ هو ستريكتومون بوزيتيف. ميزيان نستنتج دابا دونك ولا بار سويت لونسومبل de solutions de نحط لين ايكواسيون هي هادي. نقدر نكتب هنا دون ار اي غير الا كتبت هنا دون ار، الا كتبت هنا دون ار بلا ما ندير هنا هاد الار غادي نكتب غير اس، ولكن الا ما درتش هنا دون ار نكتب لونسومبل دو سوليسيون دون ار هنا. دونك بويسكو هنا كتبت دون ار دوك غنكتب غير اس بلا ما نكتب ديك ار اللي كنكتب لتحت. مزيان يلا سيبقاو معايا فيكم عاوتاني. اش كتعني هادي؟ ستريكتومون نيجاتيف. غنمشيو نشوفو لي زيكس بحيث هادي تكون ستريكتومون نيجاتيف، تكون ستريكتومون نيجاتيف. من اخرى نقلبو على الموان. بانت لكم شي موا هنايا؟ لا. دوك شنو هي لونسومبل سوليسيون؟ هي لونسومبل في. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم دابا لا 4 كيستيون. نقد الورقه مزيان. لينيكواسيون هي هادي ا موان اكس فوا 3 اكس كاري بلس 6 اكس بلس 5. هادشي بوزيتيف ماشي ستريكتومون و ايكال زيرو. مزيان. دوك باش ندير الريزوليسيون تاع هاد لينيكواسيون هادي خصنا نديرو الطابلو سين، خصنا نديرو الطابلو سين تاع هادشي كامل. وباش دير الطابلو سين تاع هادي بويسكو هنا عندي البرودوي دوك اش غندير؟ غنمشي ندير الطابلو سين تاع هادي بوحدها وغنمشي ندير الطابلو سين تاع هادي بوحدها وغندير واحد لاكاز غندير فيها البرودوي وتما نقدر نلقى لو سين تاع هاد البرودوي. علاش؟ لان الا عرفت لو سين تاع هادي وعرفت لو سين تاع هادي نقدر نعرف لو سين تاع البرودوي. دونك اول حاجه قلنا ان موان اكس ايكال زيرو فوقاش هادي بينوم، هادي بولينوم دوغري 1 فوقاش ملي يكون اكس ايكال 1. مزيان. دونك نقدر ندير دابا الطابلو سي. هاد لاكاس تاع اكس هادي غنحطها تاع ان موان اكس وهادي غنحطها تاع هاد، وعاد غندير واحد لاكاز تاع كلشي. دونك هاد لاكاز تاع اكس هادي تاع ان موان اكس هادي تاع هاد الترينوم هادي وهادي تاع البرودوي.
مزيان. يلا حاولوا تتبعوا معايا. هادي اكس راه درت هنا ريزولفون دون ار، دونك هادي اكس شنو هي ار؟ راه هي موال انفيني تال بلس انفيني. داكشي علاش غندير هنا من موال انفيني تال بلس انفيني. مزيان. هادي فوقاش كتساوي 0؟ 1 موان اكس كتساوي 0 ملي يكون اكس ايكال 1. مزيان. اشنو هو لو سين تاع 3 اكس كاري بلس 6 اكس بلس 5؟ راه فايت درناه هو هذا. الا رديتو البال هنا في ليكزيرسيس راه هاد الترينوم هادي راه هي هادي اللي درنا في لا كيسيون 3. دونك راه فايت درنا الطابلو د سين، فايت درنا الطابلو د سين. داكشي علاش غادي نستعملو. دونك شنو هو لو سين؟ هاد الشرطه هادي ما كتعني والو، هاد الشرطه ما كتعني والو، غير بغيت نقسم الطابلو. مزيان. اشنو هو لو سين تاعها؟ هو بلس بلس، هي ديما ستريكتومون بوزيتيف. ردوا البال عافاكم راه ما درتش هنا الزيرو، لا راه غير قسمت الطابلو صافي. هاد الخط هذا بحالو بحال هذا وهذا، ما عنده حتى معنى في الرياضيات. هاد الخط هذا كندوي على هاد الخط ما عنده حتى معنى، او هو بحالو بحال هاد الخطوط تاع الطابلو. ولكن هاد الزيرو هادي راه عندها معنى. اش كتعني؟ كتعني بان ملي يكون اكس ايكال 1 هاد الشيء هاد الكونتيتي هادي غتكون كتساوي زيرو. مزيان. هذيك البلوس غير حيت قسمت جوج لي درت داكشي علاش درت بلوس بلوس. دابا غنمشيو لهادي، هادي بينوم، هادي بينوم. نرجع للطابلو سين تاع البينوم حليت الفيه ولا شي حاجه بحال هكا. ها هو السوليسيون. اشنو كنديرو الفوق؟ كنديرو لو سين دو ا. شنو هو ا؟ شوفوا معايا فاكم شنو هو لو ا. شوفوا معايا هنا نكتبها بالاحمر باش ا موان اكس راه هي موان اكس بلس 1. دوكا شنو هو الا؟ لا ملي كنقول هنا بالنسبه للترينوم ملي كنقول ا هو الكوفيسيون تاع اكس كاري، وملي كنقول بي هو الكوفيسيون تاع اكس، وملي كنقول سي هو المونوم كونستون. بالنسبه للبينوم ا اكس بلس بي بحال هادي. ملي كنقول شوفوا شنو هو انا اشنو كيمثل هنا لا راه هو الكوفيسيون تاع اكس. شنو هو الكوفيسيون تاع اكس في هذه الحاله؟ هو موانزا. دونك اش غندير هنايا؟ لو سين تاع موانزا اللي هو موان، وهنا لو سين تاع موانزا اللي هي لو سين دو ان اللي هي بلس. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. يلا تبعوا معايا. دابا الا كانت ا موان اكس كتساوي 0، الا كانت ا موان اكس كتساوي 0، هادي الا كانت هادي كتساوي 0 فوا شي حاجه راه هي 0. نومبر ستريكتومون نيجاتيف ستريكتومون بوزيتيف غيعطينا ستريكتومون نيجاتيف، ونومبر البرودوي تاع دو نومبر ستريكتومون بوزيتيف غيعطينا ستريكتومون بوزيتيف. دونك لونسومبل دو سوليسيون دو ار، ملي كنقول لونسومبل راه كنقصد هاد لينيكواسيون هادي اللي عندنا هنايا. غنمشيو نقلبو فوقاش بوزيتيف. شوفوا معايا ما قلتش هنا ستريكتومون فوقاش بوزيتيف، بمعنى اخر غنمشي للطابلو، غنمشي لهاد لاكاز هادي حيت هادي هي هادي. غنمشي لهاد لاكاز وغنقلب فين عندي البلوس او الزيرو بجوج، البلوس او الزيرو. دونك فين عندنا البلوس؟ فهاد لانترفال هذا من الموال لانفيني حتى ل1. دابا ديك ل1 واش داخله ولا خارجه؟ شوفوا في ال1 شنو عندنا؟ في ال1 عندنا الزيرو، وحنا راه باغيين الزيرو. علاش؟ لان عندي هنا هو يقال زيرو. دونك غتكون هذيك ال1 غتكون بارمي لي سوليسيون. هذه هي لونسومبل دو سوليسيون. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نبدا معكم لا 5e بارتي اللي هي ليكواسيون دو بروميير دوغري ا دو انكونو. غنشوفوا هاد لا ديفينيسيون ومن بعد غندير معكم هاد لابليكاسيون هادي، ومن بعد ان شاء الله غادي نبدا معكم سيستيم دو 2 ايكواسيون دو بروميير دوغري ا دو انكونو. والله يعاونكم وتهلاو في رزقكم.